الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. كل عام وأنتم بخير. طبعا احنا داخلين على فصل الشتاء، وفي الشتاء ده مع تقلبات الجو كل الناس تعاني من الكحة ونزلات البرد وضيق التنفس، والأطباء بيشخصوه على أنه التهاب في الشعب الهوائية، واللي بيشخص على أنه حساسية. ولكن أنا عندي معلومات عايز أوصلها لكم للحفاظ على صدرك والحفاظ على البلغم، أو لو كنت بتعاني من الحاجات دي. يعني فوائد من الأعشاب الطبية للكحة والبلغم والسعال. أول عشبة معانا وهي الزعتر. الزعتر يساعد على ارتخاء العضلات الهوائية، وبمجرد ارتخاء العضلات الهوائية يتم خروج البلغم من الصدر عن طريق الحلق، وعنده قدرة على طرد البلغم وقتل البكتيريا. فعشبة من الأعشاب الطبية اللي الكثير من الناس بيستعملوها وبنصح بيها أطباء الطب البديل. هنجيب الزعتر ونغليه زي ما بنغلي الشاي وبنغلي النعناع. عايز تشربه سخن كوباية في اليوم أو كوبايتين، عايز تعبي ازازة مثلا وتخليها في باب الثلاجة مفيش مشكلة، تشربه سادة الصبح على الريق وبرضه بالليل. تاني عشبة هي النعناع. النعناع مفيد جدا يا اخوانا، وبالذات لما يكون مع الليمون كمان. يعني اغلي النعناع، وله برضه بعض الفوائد: خروج البلغم وارتخاء العضلات الهوائية وخروج والسعال، ومهدئ للكحة، وفي مسكن للحلق برضه. هنعمل النعناع نغليه مع نص ليمونة أو ليمونة كاملة ومعلقة سكر خفيفة، ونشرب منها برضه مرتين في اليوم. العشبة الثالثة هو ورق الجوافة، وفي منه في الصيدليات دواء، يعني عاملينه على هيئة دواء في الصيدليات، بيقولوا اديني دواء كحة بالجوافة. برضه نجيب ورق الجوافة من عند العطار ونغليه، وبرضه لو مع ليمون مفيش مشكلة، ومعلقة عسل برضه. العشب الرابع هو لبان الذكر. لبان الذكر هو عبارة عن مادة صبغية بتجيبها من عند العطار، بتنضغه زي اللبان عادي. هو مر شوية، في ناس بتستحمله وفي ناس ما بتستحملهوش. هو كله كيس كده ب 10 جنيه 15 جنيه، بنجيبه من عند العطار وبنغليه برضو في كد يعني بتاع حوالي نص لتر ميه كده، وبتحط له برضو ليمون وعسل وبتدوبه، وتشرب منه نص كوبايه صباحا ونصف كوبايه مساء. كل الحاجات دي يا اخوانا احسن من الادويه، والادويه في الفتره الاخيره طبعا الماده الفعاله بتاعها خف شويه مع غلاء الاسعار. يعني ممكن تجيب جزازه كحه ما تاخدش معاك يوم واحد ولا يومين ب 50 60 جنيه. ليه؟ عندك الطب البديل هو طب الاعشاب. اتكلمنا على والزنجبيل. اخر حاجه معانا الزنجبيل. الزنجبيل ده موسع للشعب الهوائيه وطارد للبلغم ومضاد حيوي، يعني خطير خالص، وطارد للبلغم ومهدئ للكحه ومهدئ للسعال. برضو نفس الحكايه، هنجيبه من عند العطار وندوبه في شويه ميه ونغليه بتاع حوالي 10 ربع ساعه كده على البوتاجاز، ونشرب منه مرتين في اليوم. ممكن يتحلى، ممكن تحط معاه عسل. الطريقة الخامسة أو السادسة معانا، تاني الصبح بقى تغلي معلقة شوية مية، كوباية مية كده هتغليها، تحط عليها ليمونتين أو ليمونة وتغلي، تقطعها وتغليها وتصفيها في كوباية مية مع معلقتين عسل، ويستحسن عسل النحل، عسل النحل. وتشرب كوباية المية بالليمون مع العسل مرتين، مرة الصبح على الريق ومرة بالليل، وإن شاء الله ربنا يتمم على الشفاء. وهوريكم دلوقتي كيس البهراء اللي احنا جبناه، ودي الخلطة بتاعتنا من عند العطار. دي تحتوي على زعتر، ورق نعناع، ورق جوافة، زنجبيل، وهنضيف عليها طبعا لبان الذكر، ونغليهم كلهم مع بعضهم، وهنحط عليهم الليمون طبعا،
ومعلقتين عسل، ونشرب الصبح كوباية على الريق وكوباية مساء، وإن شاء الله. والوقاية خير من العلاج، يعني حتى لو أنت ما عندكش الأعراض دي ممكن تشرب من الحاجات دي عشان إيه تحافظ على نفسك من أعراض البرد وأعراض الكحة والتهاب الشعب الهوائية. وربنا يتمم على شفاء على خير إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.